ممكن يدمر لك حياتك. خلاص بقى طلعيه من دماغك. طب انا عندي حل، وانا نازله دلوقتي اقابلك رحت حطيت لون على وكره الباب، ولو رحنا دلوقتي انا وانت ولقينا ان اللون اتحش من الاكره يبقى هو دخل بنتي في الشقه. ولو ما لقيناش؟ يا عم انا مش هشك فيه خالص. طيب يا ندى انا معاكي للاخر. يلا يلا. انا مش عارفه انت جايب الجراءه دي منين، انت كل مره تجيبني هنا ومش خايف ان مراتك تيجي على غفله؟ يا بنتي ما انا على طول بسوحها، يا اما اختها يا اما امها يا اما اخوها، مش هتفرق المهم يعني. سيبك منها، انت وحشتني. والله وانت يا حبيبتي وحشتني. ايه ده؟ ايه اللي في ايدك ده؟ انت مش حاطه عارفة. حنه؟ حنيتي اللي هحطها. امال ايه اللون الاحمر ده؟ انت اتعورت طيب؟ لا ولا اتعورت، انا مش عارفه اجي منين. مش عارف، شكله غريب اصلا، بس مش مهم. تعالي طب اغسلي ايدك. ماشي. ممشيني ده كله ان ده بسبب شك بسيط، كل شويه مشحططني بسبب الشك بتاعك ده. ثواني يا احمد بس، مفيش الوان يا احمد، اللون اتحيش اهو كده، يبقى شك في محله وفي بنت جوه. طيب بص يا ندى، بلاش تشك شك جامد